أهلا بكم في قناتكم فن تيفي. لا تنسوا الاشتراك في القناة. شاركت النجمة هند صبري محبيها عبر صفحتها الشخصية بانستجرام استعدادها للسجادة الحمراء، وذلك لاستكمال فعاليات مهرجان الجونة البحر الأحمر السينمائي الدولي في دورته الأولى بالمملكة العربية السعودية. وظهرت هند صبري بإطلالة أنيقة تعكس شخصيتها، وارتدت فستانًا من اللون الذهبي بخامة الحرير، واختارت تصميمًا محتشمًا طويل الأكمام أبرز جمالها. الجدير ذكره أن افتتاح مهرجان البحر الأحمر السينمائي الدولي حدث فني يجمع نجوم ونجمات الوطن العربي للاحتفال في دورته الأولى، حيث انطلقت أمس فعاليته وتستمر حتى 15 من ديسمبر الجاري على الساحل الشرقي للبحر الأحمر في مدينة جدة بالمملكة العربية السعودية. ارتدت هند صبري قفطان من الستان الذهبي من تصميم تولر مرمو، ويصل سعرها إلى 1328 جنيه استرليني، أي ما يعادل 28 ألف جنيه تقريبا. وتشارك هند في لجنة تحكيم مسابقة الأفلام الطويلة في مهرجان البحر الأحمر السينمائي في دورته الأولى. وانطلقت الدورة الأولى من مهرجان البحر الأحمر مساء أمس الأحد، وتستمر حتى 15 من نفس الشهر، وتم اختيار الفيلم الموسيقي سيرنو للمخرج البريطاني جو ريت ليكون في افتتاح المهرجان، ويعرض خلاله 138 فيلما طويلا وقصيرا من 67 بلدا ب34 لغة. وكما نشرت هند صبري فيديو تتحدث فيه عن جمال جدة وأنها من أجمل الأماكن التي زارتها.